السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلابي حبايبي طلاب الصف الأول الإعدادي، أهلا بيكم حبايبي في حصة جديدة من دروس منهج الدراسات الاجتماعية للصف الأول الإعدادي. إن شاء الله نبدأ مع بعض النهاردة دروس الوحدة الثانية. عندنا بأمر الله يا ولاد، عندنا الوحدة دي بتتكون من درسين تاريخ. هنبدأ إن شاء الله بالدرس الأول بالدور الحضاري لمصر في قارة أفريقيا في عهد محمد علي، والدرس الثاني هو الدور الحضاري لمصر في قارة أفريقيا في عهد خلفاء محمد علي. طيب، أولا ومبدئيا كده عندنا جزء تمهيدي لازم نبقى احنا عارفينه وفاهمينه شوية كويس، هو مكتوب عندنا للإطلاع فقط. بيقول لنا فيه يعني أهم النقاط اللي هو عايزنا نعرفها، إن طبعا احنا أخدنا فتح مصر وفتحت مصر على يد عمرو بن العاص في الترم الأول. أخدنا ده سنة 21 هجرية 641 ميلادية، وده كان في عهد الخليفة عمر بن الخطاب، يعني في عهد الخلفاء الراشدين. وأصبحت مصر منذ ذلك العهد ولاية إسلامية، أو أصبحت تابعة للدولة الإسلامية. بعد انتهاء عهد الخلفاء الراشدين جه الأمويين، يبقى في الأول كانت مصر تابعة للخلافة الراشدة أو عهد الخلفاء الراشدين، ثم الدولة الأموية، ثم بعد ذلك الدولة العباسية. في العهد أو العهد العباسي استمر أكتر من 5 قرون، يعني الدولة العباسية دي استمرت أكتر من 5 قرون من الزمن. في نهاية العهد العباسي أو الدولة العباسية بدأت الدولة دي تتعرض للضعف، فظهرت في مصر أو قامت الدول المستقلة، ودي كلها كانت تابعة للدولة العباسية. فيه منها اللي انفصل، اللي كان تابع اسما، وفيه اللي كان انفصل بشكل رئيسي. ايه هي أهم الدول اللي توالت في العهد العباسي أو الدول المستقلة اللي ظهرت في نهاية العهد العباسي؟ أقول لكم في مصر ظهرت الدولة الطولونية، ثم حكمها الإخشيديين الدولة الإخشيدية، ثم الفاطميين في الدولة الفاطمية، ثم الأيوبية، ثم دولة المماليك. دولة المماليك في نهايتها ضعفت وسقطت في نهايتها بعد اكتشاف طريق رأس الرجاء الصالح، سقطت على يد الدولة العثمانية. والدولة العثمانية كده أنهت الخلافة العباسية. وبالرغم من سقوط دولة المماليك في مصر، استعان العثمانيين بهم في إدارة البلاد وحكم الأقاليم. كانوا أكثر الناس دراية بحكم الأقاليم في مصر أو المحافظات يعني. بعد كده في نهاية عهد الدولة يعني هم موجودين في ظل الحكم العثماني. طيب، تدهورت أحوال مصر في نهاية الحكم العثماني، بسبب التدهور جاءت الحملة الفرنسية في أثناء الحكم العثماني سنة 1798، واستمرت 3 سنوات حتى 1801. وده كان جزء من التنافس الاستعماري بين انجلترا وفرنسا. طيب، واستمرت الحملة دي زي ما قلت لكم كده 3 سنوات. في الفترة دي ظهر لنا شخصية جديدة في التاريخ اسمها محمد علي. جاء إلى مصر على رأس فرقة عسكرية، يعني هو كان تابع للجيش العثماني. يعني مين اللي أرسله؟ الدولة العثمانية أرسلته لمصر. الدولة العثمانية أرسلته إلى مصر للمساهمة في رحيل أو لإخراج الفرنسيين، أو للمساهمة في رحيل الفرنسيين ورحيل الحملة عن مصر. بعد ما خرجت الحملة الفرنسية سنة 1801، بنجد أن مصر تعرضت لحالة من الفوضى وعدم الاستقرار نتيجة الصراع على الحكم ما بين الدولة العثمانية، ما بين الإنجليز، وما بين المماليك. طيب، انتهت الثورة دي بثورة قام بها الشعب المصري، تسمت بثورة 1804. ثورة 1804 من خلالها استطاع محمد علي إن هو يكسب ثقة الشعب المصري وزعمائه، لأنه كان بيأيد الثورة أو ثورة الشعب المصري وانضم للثوار المصريين. فهم نظروا إليه إن هو رجل عادل بيكره الظلم، وكده بكسب الثقة بتاعتهم، لحد ما جه زعماء الشعب المصري دول وقاموا بتعيينه كحاكم لمصر سنة 1805.
وبعدها أصدر السلطان ابن عثمان الفرمان اللي بيولي محمد علي بعدها تقريبا بشهر واحد أصدر فرمان بتولية محمد علي حكم مصر. محمد علي لما تولى حكم مصر واجهه العديد من الصعوبات أو التحديات، ولكن استطاع إن هو يقضي عليها. كان من أهم هذه التحديات إن المماليك نفسهم كانوا رافضين حكمه وبدأوا يتآمروا عليه، فضلوا بينتظر الفرصة حتى قضى عليهم في مذبحة القلعة سنة 1811، واستطاع إن هو يتخلص من معظمهم والباقي فروا إلى السودان. بعدها نجد أن محمد علي قام بإصلاحات عديدة في مصر شملت جميع المجالات: الزراعة والصناعة والتجارة، النقل والمواصلات، التنظيم الإداري، التعليم، الجيش، الأسطول، كل ده، البناء الاجتماعي، كل دي إصلاحات عملها محمد علي في مصر، فاحنا بنسميه باني مصر الحديثة. يبقى هو الأهم في بناء مصر، أو الشخصية الأهم معانا في بناء مصر الحديثة. بعد نجاح محمد علي في بناء مصر الحديثة بدأ يتوجه نحو الجنوب. خلاص الراجل بنى دولة، بنى جيش معاها قوي وأسطول قوي، بدأ يتجه لاكتشاف منابع نهر النيل، وجه خلفائه من بعده اللي هم أبناء محمد علي وأحفاده، دول اللي احنا هناخدهم في الوحدتين. وهنبدأ دلوقتي بالدور الحضاري لمصر في أفريقيا في عهد مين؟ محمد علي. هنبدأ بمحمد علي باشا، هو ده الشخصية اللي احنا بنتكلم عنها ولاد. طيب ايه القصة بقى؟ وبيقول لي هنا ان مصر طول او على مر العصور كانت بتهتم دائما بقارة افريقيا منذ القدم. ولو فاكرين منذ عصر الدولة القديمة في مصر الفرعونية او مصر القديمة. طيب فاكرين احنا كنا بنقول حرخوف والرحلات الاستكشافية في مصر القديمة او مصر الفرعونية؟ احنا عندنا الاهتمام ده قديم جدا يا ولاد. فهنا بيقول لي دلل على صحة العبارة. اهتمت مصر منذ القدم بقارة أفريقيا، أقول له حيث قامت: 1. استكشاف قارة أفريقيا واستثمار مواردها، يبقى استكشاف واستثمار، استكشاف قارة أفريقيا واستثمار مواردها. 2. إقامة مشروعات تنموية بقارة أفريقيا. 3. مساعدة الشعوب الأفريقية في تحقيق النهضة والتقدم. يبقى 3 حاجات عملتهم مصر منذ أقدم العصور، قبل ما جاء محمد علي وقبل كل الناس دي، من أيام عصر الدولة القديمة. يبقى اهتمت مصر بقارة أفريقيا عن طريق 3 حاجات: قامت باستكشاف قارة أفريقيا واستثمار مواردها. 2. إقامة مشروعات تنموية في القارة. 3. مساعدة شعوب أفريقيا في تحقيق النهضة والتقدم. طب ده في العصر القديم. طب في العصر الحديث بيقول لي هنا بما تفسر: استمر اهتمام مصر بقارة أفريقيا حيث أدرك محمد علي باشا أهميتها بالنسبة لمصر. يعني أفريقيا كمان محمد علي عرف إنها مهمة جدا بالنسبة لنا. ليه؟ لأنه كان دائما يرى إن استقرار مصر استقرار واستقلال مصر لن يتحقق إلا بضمان أمن مصر المائي، أو بضمان أمن مجرى نهر النيل. يبقى من هو كان يرى أن استقرار مصر واستقلالها لن يتحقق إلا بضمان أمن مجرى نهر النيل. أقول له ده محمد علي باشا. طيب مين هو محمد علي اللي جاء على رأس فرقة عسكرية زي ما قلنا من شوية؟ أقول لكم محمد علي باشا ولد في بلدة قولة في شمال اليونان. التحق بالجيش العثماني، جاء إلى مصر على رأس فرقة عسكرية بما تفسر، احنا قلنا المساهمة في تحرير مصر من الحملة الفرنسية. استقر في مصر وأظهر تودده المصريين حتى نجح في تولي حكم مصر سنة 1805، والكلام ده احنا قلناه. ولكن واجهه العديد من التحديات الداخلية والخارجية التي هددت حكمه، لكنه نجح في التصدي لكل هذه التحديات، ثم قام ببناء النهضة الحديثة في مصر. أدرك محمد علي أهمية التوجه بعدها نحو أفريقيا. احنا عرفنا بقى ان هو بيرى ليه، لانه بيقول ان استقرار مصر واستقلالها لن يتحقق الا بتحقيق تحقيق امن مجرى نهر النيل. فهو اهتم بالتوجه ناحية افريقيا، خاصة السودان.
أرسل العديد من الحملات الحربية والرحلات الاستكشافية، يعني مش كلها كانت رحلات استكشافية، كمان كان معاها حملات حربية يعني عسكرية. توجه إلى هذه المناطق وبدأ يكشف عن منابع نهر النيل. هنا ظهرت أو ظلت العديد من مناطق أفريقيا مجهولة بالنسبة لمصر، بالرغم من التواصل الحضاري بين مصر والسودان والحبشة. فاكرين حضارة أكسوم وحضارة كوش؟ منذ عهد العصر المصريين القدماء كان هناك تواصل، ولكن يا ولاد ظلت هذه أو معظم مناطق أفريقيا مجهولة حتى جاء مين؟ محمد علي باشا بحملاته الاستكشافية إلى هذه المناطق. حتى جاء محمد علي هو اللي استكشف بقى المجهول ده. طيب بما تفسر أسباب توسعات محمد علي، ليه الراجل ده بعد ما بنى مصر الحديثة اتجه إلى أفريقيا؟ أقول لكم 4 أسباب، مش عنده السبب واحد، 4. السبب الأول كان أسباب سياسية أو أهدافه السياسية. بتتمثل في إيه أهدافه السياسية؟ تعددت أهداف محمد علي السياسية في فتح أفريقيا أو في توسعات أفريقيا. أقول لكم أول حاجة بسبب توسيع حدود مصر، يبقى ده هدف سياسي، توسيع حدود مصر، والقضاء على المماليك الفارين إلى السودان. بما تفسر هو عايز يقضي عليهم ليه؟ أنا قلت لكم خوفا من تحالفهم مع بريطانيا والعودة لاستعادة حكم مصر، لأنهم كانوا لا يرغبون في حكم محمد علي لمصر، هم كانوا عاوزين يستردوا حكم مصر مرة تانية. يبقى أول حاجة توسيع حدود مصر. 2 القضاء على المماليك الذين فروا إلى السودان. ليه؟ بسبب خوفه من تحالفهم مع بريطانيا والعودة لاستعادة حكم مصر. الأهداف التانية كانت أهداف عسكرية. طب إيه الأهداف العسكرية؟ إن لما يتجه محمد علي إلى السودان يبقى هو كده بيعمل تأمين لحدود مصر الجنوبية. ليه؟ لتسهيل الدفاع عن مصر ضد أي تهديدات من ناحية الجنوب. رقم 2 إنه كان عنده هدف تاني وهو تجنيد السودانيين، كان عاوز يكون جيش قوي فيأخذ من السودانيين. وفكرة تجنيد السودانيين دي كانت اهتم بيها محمد علي في البداية ولكنها فشلت. يعني هو كان عاوز يجعل إن السودانيين هم جنود الجيش بتاعه، ولكن المحاولة يا ولاد لم تنجح، واعتمد في النهاية على الجنود المصريين. يبقى اهتم في أهدافه العسكرية، اهتم بتجنيد السودانيين، اهتم بتأمين حدود مصر الجنوبية لتسهيل الدفاع عن مصر ضد أي تهديدات خارجية. طيب اللي بعد كده هنجد هنروح للأهداف الجغرافية. من الأهداف الجغرافية يبقى استكشاف منابع نهر النيل، هدف جغرافي، واستكشاف المناطق أو المنابع الاستوائية، يبقى استكشاف منابع نهر النيل والمناطق الاستوائية. الأهداف الاقتصادية كانت بتتمثل في أن الراجل ده كان بيهدف إلى استثمار الموارد الاقتصادية في السودان. إيه الحاجات اللي بتتميز بها السودان؟ أقول لكم 1 الذهب، 2 العاج، 3 الصمغ العربي، وغيرها موارد كتير جدا. السودان دولة غنية جدا بمواردها، أهمها الذهب، العاج، الصمغ العربي. يبقى رغبته في الاستثمار أو استثمار الموارد الاقتصادية في السودان والحصول على الذهب والعاج والصمغ العربي. يبقى عرفنا كده أنه كان عنده 4 أهداف سياسية وعسكرية جغرافية واقتصادية. بعد كده هنروح لحملات محمد علي لاستكشاف أفريقيا. أول حملة أرسلها محمد علي للسودان كانت برئاسة ابنه، يعني من أهل الثقة. ابنه مين؟ اسمه إسماعيل باشا، ولازم أقول ابن محمد علي. الحملة بتاعت إسماعيل باشا دي كانت يعني هو اصطحب معاه بعض العلماء المصريين والفرنسيين لاستكشاف المنطقة الجنوبية في السودان. وصلت الاستكشافات إلى مدينة صنعاء، إلى مدينة صنعاء هنا. طيب وفي طريقه استكشف عدة مدن، منها دنقلة ومنها وهنا طبعا وادي حلفة ودنقلة وكورتي ومروي، وزي ما انتم شايفين كده بربرة، شندي، حلفاية، أم درمان، وادي مدني، فزغلي. كل دي مناطق مش مهم ان انا احفظها كلها، ولكن المهم ان انا اعرف ان الحملة دي وصلت الى مدينة صنعاء وسيطرت على عدة مدن، ممكن نحفظ 3-4 مدن منها كفاية.
يبقى وادي حلفة ودنقلة وكورتي ومروي وبربرة، ودي كانت ميناء هنا بربرة. بعد كده هنروح للحملة التانية، هو محمد علي اللي كان بيقودها بنفسه. قاد الحملة دي يا ولاد سنة 1838. طب بما تفسر أقول لكم واحد، عشان يتفقد الإدارة المصرية في السودان، يعني يشوف الإدارة المصرية هل الناس بتحكم هناك بالعدل، هل بيسيئوا معاملة السودانيين أم بيحسنوا معاملتهم. ده معنى تفقد الإدارة المصرية. 2، إن هو كان بيبحث عن المعادن زي الذهب. طب هو وصل لحاجة؟ أقول لكم وصل إلى مناجم الذهب في مدينة دنقلة. وهناك يا ولاد لقى حاجة غريبة جدا. يبقى ايه هي الحاجة دي؟ لقى ان في هناك اسواق بيباع فيها البشر ويتم شرائهم، يعني بيباعوا كسلعة، اسمها اسواق الرقيق. فوجد ان هناك منتشر ما يطلق عليه تجارة الرقيق او العبيد. فبالرغم من ذلك امر محمد علي، ودي كانت اول محاولة للقضاء على تجارة العبيد او الرقيق، هي محاولة محمد علي. بالرغم من قرار محمد علي بإلغاء تجارة الرقيق إلا أنها لم تتوقف، ودي كانت المحاولة الأولى أو أولى المحاولات. استمرت بعد ذلك عقود طويلة حتى قضى عليها الخديوي إسماعيل. طب يعني إيه تجارة الرقيق؟ ما المقصود بتجارة الرقيق؟ حفظ. تجارة الرقيق دي عملية بيع وشراء البشر كعبيد. طب ده بيتم من خلالها إيه؟ استغلالهم في العمل الإجباري وحرمانهم من حرياتهم. ربنا خلقنا أحرارا وحقوقهم. يبقى ما المقصود بتجارة الرقيق؟ هي عملية بيع وشراء البشر كعبيد واستغلالهم في العمل الإجباري وحرمانهم من حقوقهم وحرياتهم. طيب ده بالنسبة للحملة الثانية. يبقى الحملة الأولى كانت بقيادة إسماعيل باشا بن محمد علي من أهل الثقة لأنه ابنه. وصلت إلى مدينة صنار، اصطحب معه بعض العلماء المصريين والفرنسيين. استولت على أو قدرت إنها من خلالها تسيطر على عدة مدن. بعد كده حملة محمد علي باشا إلى السودان، ودي كانت 1838 لتفقد الإدارة المصرية بها. 2 للبحث عن المعادن في أفريقيا، ونجح بالفعل إلى السيطرة على أول وصول للذهب فين؟ في مدينة دنقلة، وأمر بإلغاء تجارة الرقيق وعرفنا يعني إيه. طيب بعد كده الحملة الثالثة بقيادة جغرافي مصري وضابط بحري في عهد محمد علي اسمه سليم بك قبطان. سليم بك إيه؟ قبطان. الحملة دي يا أولاد قام بيها عن طريق 3 رحلات متتالية. 3 رحلات قام بيهم سليم بك قبطان. كان الهدف منها استكشاف منابع النيل الأبيض. النيل الهون الأبيض، يبقى أول ما يقول لي النيل الأبيض أعرف إن ده سليم بك قبطان. ووصل يا أولاد أو وصلت بحملاته إلى قرب البحيرات الاستوائية. قرب البحيرات الاستوائية التي تعتبر المنابع الدائمة لنهر النيل. ولكن هناك في طريقه وجد الجنادل والشلالات. يعني إيه جنادل؟ صخور صلبة بتعترض مجرى نهر النيل، بتمنع السفن من الملاحة من الإبحار. طيب ما قدرش يتقدم حتى يصل إلى هضبة البحيرات الاستوائية، فعاد إلى مدينة الخرطوم. يبقى بما تفسر عودته إلى مدينة الخرطوم أقول بسبب وجود الجنادل والشلالات التي حالت يعني منعت وصوله إلى مدينة الخرطوم. وهنا يا أولاد هنجد إن في الحدود الجنوبية لمصر حاليا بتمتد حتى شمال الجندل الثاني. ادي الجندل الثاني، ادي حدود مصر. عارفين اللي هو الشكل ده الحدود الحالية اللي هي العلامات اللي هي هنا دي حدود مصر الحالية. إنما حدود مصر في عهد محمد علي امتدت إلى مدينة غندكرو هنا أهي، ومدينة مصوع هنا أهي على البحر الأحمر أو على ساحل البحر الأحمر. يبقى دي الحدود الجنوبية لمصر في عهد محمد علي، كانت أكثر اتساعا. وصلت إلى مدينة دلل على صحة العبارة أو حيث وصلت إلى مدينة غندكرو جنوبا، ومدينة مصوع على الساحل البحر الأحمر. طب تعالوا نشوف بعد كده. عندنا تدريب بيقول لي ولد محمد علي في بلدة قولة شمال اليونان. طيب جاء محمد علي على رأس فرقة عسكرية إلى مصر من أجل تحريرها طبعا من الحملة الفرنسية.
من أساليب توسع محمد علي في السودان تخوفه من تحالف المماليك الفارين من مصر مع طبعا بريطانيا. تعبر رغبة محمد علي في استثمار موارد السودان كالذهب والعاج على أحد أهدافه طبعا الاقتصادية. توقفت رحلات سليم بيك قبطان في عهد محمد علي ولم تستكمل تقدمها بعد أن وصلت قرب طبعا البحيرات الاستوائية. يا رب تكونوا فهمتوا الجزء الأول من الدرس حبايبي، عشان تشجعونا إن احنا نكمل إن شاء الله المنهج بأمر الله. لو استفدتوا ما تنسوش الاشتراك في القناة واللايك بتاعكم. شكرا ليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.